السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وكنتمنى نلقاكم هذا الفيديو باحسن احوال ان شاء الله. اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو غادي تشوفوا معايا واحد الطاجين ديال الدجاج البلدي. صراحة الفيديو كله بلدي ان شاء الله، الطريقة كيفاش كنطيبوه في البلاد. انا كما كتشوفوا جاني واحد الدجاج بلديه من البلاد، وقلت علاش لا نشارك معكم الطريقة اللي كنطيبوا بها في البلاد. يعني المهم جاني هكا منقي وكل شيء. هنايا كنشوطو فوق البوطه باش دوك الزغيبات الصغارين باش يتشوطوا. من بعد ان شاء الله غادي نقطعوه ونغسلوه مزيان. هنا كما كتشوفوا معايا هو من بعد ما غسلته قطعته، صراحة راه صعيب تقطع بزاف. هي كما كتشوفوا معايا شعلت الفاخر، حطيت الطاجين حيت بغيت صراحة تشهيتو ناكلو يعني فوق الفاخر كما كنطيبو في البلاد، كما كناكلو في البلاد. هنايا قطعت البصله، كثرت شوية البصله، جوج بصلات تقريبا. هنايا كما كتشوفوا معايا راه نصبتو بزيت اركان، ها هو كما كتشوفوا معايا، حيت كما قلت لكم بغيت يكون بلدي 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 100%. يعني من بعد ما كنديروا ليه الزيت هنايا شوية ديال الزيت اركان، غادي نخليو البصله ديالنا حتى تشحر شوية، من بعد نزيدو الدجاج. هنا كما كتشوفوا معايا يلا بدات تشحر لينا، نحركوها شوية باش تشحر ونخليوها تشحر مزيان. المهم صراحة جا غزال والله العظيم، ما شهيتكم فيه، جا لذيذ بزاف. هنايا من بعد حكيت شوية ديال جوج تويمات تقريبا. من بعد ما تشحرت لينا البصله مع الثومه مزيان، كنضيفو شوية ديال الربيع، من بعد كنحركوه وكنزيدو شوية وكنزيدو الدجاج ديالنا. ها هو كما كتشوفوا معايا هو الدجاج، كنضيفو الدجاج ديالنا. جات تبارك الله طايب بحال الزبدة والله العظيم، صراحة جا غزال. المهم هنايا كما كتشوفوا معايا من بعد غادي نديرو لها العطريه. يعني كما كتشوفوا معايا كنخشي القنصه وهذا والكبده في الوسط. يعني الصراحة ما قدنيش، ما درتش الدجاجة كاملة حيت عندي الطاجين صغير شوية، خفت ما يطيبش ليا. المهم ما بغيتش نضيعو، درت غير تقريبا المهم الدجاجة الله رب تقريبا اللي درت، خليت غير شي جوج طريفات هما اللي خليت. هنا من بعد درت شوية الحرقوم، خرقوم عواد مطحون، من بعد درت شوية الملح وشوية ديال التحميره. المهم العطريه ديالنا كما كنديروا في اي اكله عندنا، راه كنديروا التحميره والخرقوم وسكينجبير وهذا والملح. صراحة جا غزال غزال تبارك الله. المهم هنايا درت شوية واحد الراس معلقه ديال العطريه ديال الدجاج. ومن بعد كان هنايا مشات ليا اللقطة فاش زدت سكنجبير. هنايا من بعد كندورو الحمات ديالنا وكن نطلع فوق منهم ديك البصله باش ما تحرقش لينا من التحت. صراحة ما درتش ليه الخضرة من غير البطاطا، حيت البطاطا كتعجب الدراري الصغار. هنايا زدت شوية د البصله مازال، حيت ما درتش هذيك اللي في الاول ما درتهاش كاملة، خليت فيها شوية زدتها من بعد. هنايا من بعد كندير البصله، البطاطا سمحوا لي. ومن بعد درت هنايا الزيتون، ودرت شوية الجلبانه، ودرت شوية الربيع من الفوق. جا صراحة غزال والله العظيم، شهيتكم فيها البنات. تمنيتو كاملكم تاكلوه ان شاء الله. من بعد كنملحو الطاجين ديالنا من الفوق، كنهز واحد مطيشه كنقطعها دواور، حيت مشى ليا المقطع ديالها، قشرتها وكنقطعها دواور ودرتها في الفوق هكا. هنايا شوية ديال الزبيب، جا صراحة معسل زوين زوين زوين، واحد المريقه خاطره وزوينه. هنايا من بعد كنقطع شوية د الربيع وكنسدو على الطاجين، كنديروا ليه شوية الملح وكنديروا شوية الملح وشوية د البزار، كنسدو على الطاجين ديالنا ونخليوه يطيب على خاطر فوق الفاخر. هنا كما كتشوفوا معايا واحد الطرف ديال الحامض مصير، هذاك الحامض اللي صاوبت معاكم في القناة، راه عندي سميتو، عندي الفيديو ديالو في القناة. صراحة جا غزال غزال، شتي كما كتشوفوا كيطلق ديك الماء وكيتخلط مع داك الملح وكيكون معسل، كيجي غزال تبارك الله والله العظيم ما شاء الله. جا باقي عندي شوية مازال، ديما كنفكر كنبغي نصاوبو باش قبل عاوتاني ما يسالي ليا، حيت هو صراحة منين تبغي تحتاجيه كيبطا باش يتصاوب لك. هنايا البنات كما كتشوفوا معنا هو الفيديو فاش طاب لينا الطاجين ديالنا، جا تبارك الله ما شاء الله غزال غزال، طيب مزيان بحال الزبدة والله العظيم. ما تقولوش الدجاج البلدي راه ما كيطيبش فوق الفاخر، صراحة راه طاب والله العظيم، جا ما شاء الله. المهم البنات كنتمنى يعجبكم la vidéo ديالي، وكنقول لكم بالصحة والراحة، وحتى la vidéo الجاي ان شاء الله. بالسلامة عليكم البنات، bye bye عليكم.